ازاي تعرف ان عمليه الجيوب الانفيه اللي انت عملتها نجحت؟ لازم الاول تبقى متاكد وعارف انت جاي تعمل عمليه عشان ايه. يعني لو جاي تعمل عمليه وعملت اشعه مقطعيه ولقيت جوه الاشعه المقطعيه لحميات في الانف ولحميات في الجيوب الانفيه ومناخيرك مسدوده وكان في صداع وكان في بلغم وكان في عدم تركيز وكان في بلغم في الزور ومشاكل في المعده وخنفان. كمان لو مشاكل الجيوب الانفيه ولحميات الجيوب الانفيه وفطريات الجيوب الانفيه كانت مأثره على العين، عامله زغلله، عامله جحوظ للعين، المفروض ان نجاح عمليه الجيوب الانفيه معناه نجاح وانتهاء كل الاعراض اللي انت كنت بتشتكي بيها. الكلام ده ممكن نلاحظه بعد قد ايه؟ بعد عمليه ب4 5 ايام، والتحسن بيبقى 100% بعد ما بنشيل دعامات الانف اللي حاطينها جوه الانف. ولازم تبقى انت عارف كويس قوي ان متابعتك مع الطبيب اللي عمل لك العمليه مهمه، ولازم تبقى انت عارف ان العمليه انت بتعملها عشان ايه، وتحسنك من هذه الاعراض هو ده الاساس في نجاح عمليه الجيوب الانفيه. مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام إبراهيم.